السلام عليكم ورحمة الله. عدد جديد من فقرة جورنال فير وآخر الأخبار الرجوية لهذا اليوم. أول خبر في عدد اليوم جورنال فير جاب عنوان 3 رؤساء فقط من حكماء الرجاء يساهمون لكراء الطائرة الخاصة. وساهموا 3 رؤساء سابقين للرجاء الرياضي فقط في حملة الاكتتاب لجمع مبلغ كراء طائرة خاصة لسفر الفريق الأخضر لزامبيا لإجراء الجولة الثانية من دور مجموعة كأس الكاف. وساهم الرئيس الرجاوي السابق عبد الحميد الصويري في الحملة المذكورة بمبلغ 50,000 درهم في الوقت اللي ساهم فيه عبد السلام حانات بمبلغ 15,000 درهم، بينما ساهم محمد بودريقة بمبلغ 25,000 درهم. وكينتظروا منخرطي الرجاء مبادرة باقي رؤساء الفريق السابقين للمشاركة في الاكتتاب، خاصة أنهم كيتعتبروا حكماء الفريق وأعضاء المجلس الاستشاري اللي كيقترح حلول الأزمات وكيناقش المشاريع الكبرى للنادي. وكيضم المجلس الاستشاري في عضويته إلى جانب الرؤساء الثلاثة المذكورين كل محمد أوزال، أحمد عمور وسعيد حسبان وعبد الله فردوس ورتناني وجواد الزيات الرئيس المستقيل قبل بداية الموسم لرئاسة الفريق. الرجاء يكشف برنامج رحلة الفريق إلى زامبيا. وكشف فريق الرجاء الرياضي على برنامج سفر بعثته لزامبيا غدا الاثنين لمواجهة نغانا الزامبي الأربعاء المقبل لحساب الجولة الثانية من دور مجموعة كأس الكاف. واكدت اداره فريق الرجاء الرياضي ان البعثه غتسافر لزامبيا في رحله خاصه وغتنطلق من مطار محمد الخامس الدار البيضاء وصولا لمدينه ندوله اللي غتحتضن اللقاء. وشار الفريق الاخضر في بلاغ ليه على صفحته الرسميه بموقع التواصل الاجتماعي فيسبوك ان بعثه الفريق غترجع للمغرب مباشره بعد نهايه اللقاء. وتوجهت اداره فريق الرجاء بالشكر لاعضاء المكتب المديري والمنخرطين والجماهير على الدعم اللي قدموه للفريق الاخضر. الرجاء مهدد باستقبال بيراميدز المصري خارج المغرب. وبات فريق الرجاء الرياضي مهدد باستقبال ضيفه بيراميدز المصري برسم جوله الثالثه من دور مجموعات كاس الكاف خارج المغرب في سيناريو مشابه لجار الوداد اللي واجه ضيفه كايزر تشيفز الجنوب افريقي بالعاصمه البوركينابيه وغادوغو بدل الدار البيضاء. وكشف مصدر مسؤول فريق الرجاء ان اداره فريقه وضعت مجموعه من السيناريوهات المحتمله ابرزها اجراء مباراه بيراميدز المصري خارج المغرب بعد تعليق السلطات المغربيه الرحلات الجويه مع مصر لغايه 21 مارس الحالي، وذلك بسبب تداعيات انتشار فيروس كورونا. ووضح المسؤول الرجاوي ان اداره الفريق الاخضر وضعت في عين الاعتبار امكانيه تمديد فتره تعليق الرحلات الجويه مع القاهره لما بعد 21 من الشهر الحالي، وباتت كدرس الخيارات المتاحه امامها رفقه مسؤولي الجمعيه الملكيه من اجل تامين الملعب يحتضن مباراه الرجاء وبيراميدز المصري المقرره يوم الثاني من شهر ابريل المقبل. يذكر ان فريق الرجاء الرياضي سال دور مجموعه كاس الكاف بفوز صعب على حساب فريق نامونغو التنزاني بهدف ل0. وغيحل ضيف الاربعاء المقبل على نغانا الزامبي برسم الجوله الثانيه من دور المجموعات. في اقل من 3 اشهر الرجاء يصرف مليار و600 مليون سنتيم. وقال سعيد وهبي الناطق الرسمي وامين المال فريق الرجاء الرياضي ان المكتب المسير الحالي للفريق الاخضر برئاسه رشيد الاندلسي ومنذ تولي قياده الفريق خلف الجواد الزيات بذل قصارى جهوده لتوفير سيوله ماليه مهمه من اجل الوفاء بالتزاماته تجاه لاعبيه ومدربه بالاضافه لمستخدميه. وكشف سعيد وهبي من خلال تصريح رسمي خص به احدى القنوات الاذاعيه الخاصه ان رشيد الاندلسي ومنذ تولي رئاسه الرجاء منتصف شهر دجنبر الماضي صرف ما كيقارب مليار و600 مليون سنتيم. ووضح الناطق الرسمي لفريق الرجاء ان المكتب المسير الحالي صرف كل الاجور الشهريه للاعبين بالاضافه لمنح المباريات لحدود الفوز اللي حققوا امام اتحاد طنجه برسم الجوله السابعه من البطوله الوطنيه. واقر وهبي في تصريح ذاته ان فريق الرجاء بحال جميع الانديه الرياضيه كيواجه صعوبات ماليه بسبب مخلفات جائحه كورونا. وشدد ان المكتب المسير الفريق الاخضر كيضاعف مجهوداته من اجل ضمان سيوله ماليه جديده تاهلوا للوفاء بالتزاماته تجاه كل منتسبيه ومموليه. وكيل نغوما لا احد يعلم ما هو المشكل الذي يمنع فابريس من اللعب، وهذا هو المشكل. ونشر فاوستينو موكونديلا وكيل اعمال فابريس نغوما لاعب فريق الرجاء الرياضي تغريده عبر حسابه الشخصي بموقع التواصل الاجتماعي تويتر عبر من خلالها على امتعاضه من عدم الاعتماد على اللاعب الكونغولي في مباريات النسور الخضر علما انه جايز الخوضه وحتى حاجه ما كتمنعه من ذلك. وانتقد وكيل نغوما عدم اعتماد المدرب جمال السلامي على خدمات اللاعب المذكور في المباريات بالرغم من انه كيقوم بالمداوره بين اللاعبين قبل ما يرجع ويجاوب على احد المشجعين اللي نصحوا بالصبر. وقال ان ايقاع لاعب فريق الرجاء تراجع بزاف في الاسابيع الاخيره، وضاف بالحرف بهذا المستوى ما غتفاجئش لان الفريق المسن متخلف على المراكز الثلاثه الاولى. وردا على سؤال احد المشجعين على سبب عدم اعتماد السلامي على نغوما قال موكونديلا حتى حد ما كيعرفش علاش كيتمنع فابريس نغوما من اللعب وهذا هو المشكل. قبل ما يضيف موكونديلا انه خاص اداره فريق الرجاء تنهي تعاقد اللاعب نغوما حيت ماشي هو اللي كيرفض اللاعب. الرجاء الرياضي مطالب بدفع مبلغ كبير لغاريدو.
ولزمات لجنه النزاعات التابعه للاتحاد الدولي لكره القدم فيفا المكتب المديري لفريق الرجاء الرياضي بدفع 160 الف يورو للمدرب السابق الاسباني خوان كارلوس غاريدو. وحسب بعض المصادر فمكتب فريق الرجاء قرر اللجوء لمحكمه التحكيم الرياضيه الطاس من اجل الطعن في الحكم اللي صدرته لجنه النزاعات. وكان غاريدو درب فريق الرجاء خلال السنتين 2017 2018 وتوج معه بكاس العرش وكاس الكونفدراليه الافريقيه قبل ما يتم فسخ العقد معه بالتراضي مقابل توصله بمستحقاته الماليه لدفعتين في مواعيد محدده، الامر اللي ما التزمش به مكتب جواد زيات انذاك ما دفع غاريدو لسلك المساطر القانونيه بعد التوصل بمستحقاته العالقه بذمه النادي. عرض سعودي قد ينهي مسار الزنيتي مع الرجاء الرياضي، وكيصر فريق سعودي على التعاقد مع انس الزنيتي الحارس المتالق بفريق الرجاء الرياضي في فتره الانتقالات الصيفيه المقبله بهدف الاستفاده من خدماته في الموسم الرياضي المقبل. ووضح مصدر قريب من الحارس الرجاوي انه مازال ما حسمش بعد في مستقبله بالبقاء في الرجاء اللي قدم له عرض محترم لتجديد عقده وبين خوض اول تجربه احترافيه في الدوري السعودي. وغينتهي عقد احسن حارس في البطوله الافريقيه للاعبين المحليين بنهايه الموسم الرياضي الحالي. وكيحاول مكتب مسير فريق الرجاء يقنعه بتجديد عقده لمواصله الدفاع على عرين النسور الخضر ومواصله التالق مع الفريق، يتساهم في تتويج الفريق الاخضر باكثر من لقب وطني وقاري. ووضح مصدر خاص ان انس الزنيتي في حاله عدم انتقاله للدوري السعودي فغيواصل مسيرته مع النسور الخضر وما غيفكرش في الانتقال لاي فريق اخر في البطوله الوطنيه رغم العرض اللي كيتوفر عليه من نهضه بركان. هذا الاخير اللي كيسعى بدوره لاستغلال نهايه عقده مع الرجاء من اجل التعاقد معاه، سيما ان وكيل الزنيتي اصبح كيفضل التعامل مع نهضه بركان على فريق الرجاء بحكم المشاكل اللي نشبت بينه وبين مسيري الفريق الاخضر منذ عده شهور. كان هذا اخر خبر رجوي في عدد اليوم جورنال فير. في امان الله ونتلاقاو في اخبار رجوي جديده ان شاء الله. إلا بان لكم العمل ديالنا كيستاهل التشجيع ما تنساوش الاشتراك في القناه والاعجاب بالفيديو وتخليو شي تعليق فيه ارائكم وتشجيعاتكم وحتى انتقاداتكم البناءه.